بس هو بيني وبينكم للامانة الواحد يعني نفسه يرتبط، نفسه يجرب نفسه يشوف ايموجي جنب اسمه، نفسه تتغير الكنية تاعته لاميري، وتيني، اباطي، يا زلمة اي شيء. فبتعرفوا النظام زبط لي اختها، كان دارج وقتها. فقلت له يا شوف لنا اختها، قال لي ما عندهاش خوات. طب اخوان؟ يا زلمة اي شيء، بقول لك الواحد. فالبنت على التلفون بتحكي خلص بشوف له بنت عمي، ما بوعده بس ان شاء الله خير. نظام بنوك. قدمنا طلب، ثاني يوم بوصلني موافقة، مكالمة بالليل مكتوب على التروكولر شو الاسم؟ زبيدة. هلا قلقت اولها، هاي لقدام شو بدي ادلعها؟ رديت حكينا الو، حكينا شوي، فقلت لها ابعثي لي صورتك. قالت لي عبد الله لا لو سمحت صور ما ببعث. بعد 3 ثواني بفتح ال story لقيت ألبوم كامل بكل الوضعيات، هيك وهيك وهيك، كل الوضعيات. طب ليش معنى يعني؟ حكينا شوي فبقول لها شو مواصفات فتى أحلامك؟ قالت لي عضلات، موجود، يكون طويل، موجود، واهم شيء اهم شيء يكون عنده شعر بدقنه. لازم بدقنه يعني، زبطش؟ لا يا زبيدة.